Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I am your instructor Saad Khan. Today we will be covering lesson number 15. This lesson has words containing tashdeed just like lesson number 14, but the tashdeed will have sukoon in its immediate vicinity. There we will encounter many new ways in which tajweed couples with sukoon. Keep in mind that we will evaluate these situations in the light of previously learnt rules. Let's begin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ميم را فتح مر، را واو ضمروا، مروا مروا. را با فتح رب، با يا كسر بي، ربي ربي. ميم دال ضم مد، دال تا فتح دت، مدت مدت. حا قاف ضم حق، قاف تا فتح قت، حقت حقت. واو فتح و، تابا فتح تب، وتب. با فتح با، وتب وتب. تابا فتح تب، باتا فتح بت، تبت تبت. همزة فتح أ، حاطا فتح حط، أحط. تا ضمة، أحدت أحدت. ميم ضمم، سين ميم فتح سم، مسم. ميم دبل فتح من، مسمن مسمى. همزة نون نون فتح أن، نون فتحنا، أن. ميم نون ضمم، أنمن. نون فتحنا، أنمن أنمن. واو صاد فتح وص، صاد با ضم اسقب، واسقب. حا كسر حي، واسقبح واسقبح. واو شين فتح وش، شين ميم فتح شم، والشم. سين كسر سي، والشمس والشمس. فا فتح فا، طالام فتح طل، فطل. لام دبل ضمال، فطل فطل. فا لام كسر فل، حاجيم فتح حج، في الحج. جيم كسر جي، في الحج في الحج. سين ألف فتح سا، ميم كسر مي، سامي. رايا كسر ري، سامري. يا ضمي، سامري سامري. واو تا فتح وت، تا يا كسرتي، وتي. نون كسرني، والتين. واو زا فتح وز، والتين وز. زايا فتح زي، والتين والزي. تا واو ضمتو، والتين والزيتو. نون كسرني، والتين والزيتون، والتين والزيتون.
با كسر بي. ميم صاد ضمة مص بمص. را كسر ري بمصري. خايا كسر خي بمصرخي. يا فتحية بمصرخية بمصرخي. سين جيم كسر سج جيم يا كسر جي سجي. لام دبل كسر لين سجيل سجيل. سين جيم كسر سج جيم يا كسر جي سجي. نون دبل ضمة نون سجين سجين. فالام كسر فل. يا ميم فتح يم في اليم. ميم كسر مي في اليم في اليم. همزة نون كسر إن. نون لام فتح نل إنل. جيم نون فتح جن إن الجن. نون فتحنا إن الجنة. تا فتحته إن الجنة إن الجنة. لام كسر لي. حابا ضم حب لحب. با لام كسر بال لحب. خايا فتح خي لحب الخي. را كسر ري لحب الخير لحب الخير. همزة كسر إي. ذال سين فتح ذس إذس. سين فتح س إذس. ميم ألف مد فتح ما إذا السماء. همزة نون ضمة إذا السماء. شين قاف فتح شق إذا السماء انشق. قاف تا فتح قد إذا السماء انشقت إذا السماء انشقت. ميم طا فتح مطق. طا ألف فتح طا مطقا. را كسر ري مطقاري. قاف نون ضم قن مطارق. نون جيم فتح نج مطارق نج. ميم ثا ضم مث مطارق نجمث. ثاء ألف فتح ثا مطارق نجمثا. قاف كسر قي مطارق نجم الثاقي. با ضم بو مطارق نجم الثاقب مطارق نجم الثاقب. ميم نون كسر من. شين را فتح شر من شر. را لام كسر رل من شر. واو سين فتح وس من شر الوس. واو ألف فتح وا من شر الوسوى. سين لام كسر سل من شر الوسواس. خانون فتح خن من شر الوسواس الخن. نون ألف فتحنا من شر الوسواس الخنا. سين كسر سي من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس.
This is the end of lesson number 15. Until next lesson, Assalamu alaikum.